السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الدواء خطير، اقسم بالله الا خطير. انا جربته شخصيا لبنتي الصغيره، قسما بالله الا كانت كتكحب لواحد الكحبه اللي خايبه بزاف. خديت ليها السيرو، سميتو، المهم درت ليها شحال من حاجه والو. دابا هاد الوصفه هادي هي اللي غادي اللي هناتني صراحه، زعما وصفه خطيره. وخا يبانوا لكم المكونات البنات اللي زعما عاديه متوفره في البيت، قسما بالله غير جربوها. المهم انا كيف ما شفتوا، انا خديت نص بصله هنايا، غادي نقيها وما غنخويش عليها البنات الماء نهائيا. غتحاولوا انكم تنقيوها، تحيدوا ديك الطبقه الاولى ديالها. صافي، حاولوا انكم ما تشلوهاش باش تبقى في الجهد ديالها البنات، حيت الا بقات في الجهد ديالها غتعطي الوصفه، غتكون مضمونه مليون في المئه. قسما بالله الى الطوب دو الطوب. المهم غادي تشدوا نص بصله ولا بصله، المهم انا استعملت غير نص بصله، حيت خاصكم هذه الوصفه القدر اللي غادي بحال دابا درتو نص بصله، نص بصله اللي غادي تستعملوا، فهمتي؟ ولكن الا درتو بصله غادي يبقى شيط ليكم، والبصله كنعرفوها كتاكسد، يعني ما يمكنش ديروا الضرر لانفسكم، الانفس ديالكم ولا لوليداتكم. المهم انا هنا كما شفتوا شديت نص بصله، نقيتها، ما خويتش عليها الماء. انا باقا كنأكد على هذه النقطه هذه، ما ديروش الماء للبصله باش تبقى بالجهد ديالها. صافي كما شفتوا انا دابا راه كنحكها هكا بالحكاكه الرقيقه، ماشي الغليظه البنات. المهم راه باين، غادي نحكها مزيان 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 مزيان. نتوما تقدروا تصفيوها نتومايا في الصفايه اللي كنصفيو فيها القهوه ولا كنصفيو فيها. المهم غادي سميتو تصفيوها. صافي وصافي، وهذاك الماء ديالها هو اللي غادي تستعمل. والبصله بطبيعه الحال ما تلوحوهاش، تقدروا ديروها في شحال من حاجه، تقدروا تطيبوا بها ولا. المهم البصله ما غاديش تلوح بطبيعه الحال. على اي، كتاخذوا المهم الماء ديال البصله على هذا الشكل هذا، وكتضيفوا عليه البنات، تضيفوا عليه معلقه كبيره ديال هذا ديال العسل البنات. المهم غادي تضيفوا معلقه كبيره ديال العسل. اش نقول لكم، غادي تخلطوا الماء ديال البصله مع المعلقه ديال العسل حتى كيتجانس لكم الخليط مزيان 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 مزيان. صافي، ما يبقاش داك العسل ما يبقاش داك العسل لتحت، حيت الا ما حركتوش غيبقى العسل لتحت وغتبقى الماء ديال البصله الفوق. المهم كما شفتوا دابا نتوما كما كتشوفوا، دابا انا غادي غنحيد داك البصله اللي كاينه لاصقه هذا في الحكاكه. صافي، وغادي نصفي هاد اللي سميتو. المهم انا بغيت نبقى غادا معاكم على حسب الصوره. غنحيد هاد سميتو، انا ما غنستعمل لا صفايه لا والو، فقط غنخوي هذاك الماء هانتوما كتشوفوا. غندير غير على هاد الشكل هذا، غنحيد غير داك الماء على هاد الشكل هذا. واخا يهبط شي حاجه راه ماشي مشكله. صافي على هاد الشكل هذا. المهم انا غادي نبقى نعصر مزيان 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 حتى ما نخليش حتى نقطه ديال الماء فيها. نتمنى المهم الشرح راه واضح، والمهم بطريقه سهله، راه اي واحد واخا يكون عمر ما حك البصله، راه المهم غتحكي البصله لاله وغادي غديريها في الصفايه وغادي تصفيها وغتنوضي نايضه، كاع ما تعذبي راسك وديريها بالطريقه هذه. انا ما بغيتش نقوي عليا قهوه الماعن ونبينا عليه السلام. صافي، المهم اختي شدي الصفايه وصفي وعصري مزيان وخدي غير الماء ديال البصله، وضروري البصله تكون حمراء البنات. المهم على هذا الشكل هذا، ولا تكون ديك المغلوقه عليها. المهم عا ما تكونش ديك البيضه، لا، ديك البيضه راه ما فيها حتى شي فائده البنات. المهم كما شفتوا دابا انا راه عصرت البصله هنايا مزيان. دابا غادي نضيف العسل. المهم شفتوا العصير ديال البصله ممكن يكون على هذا الشكل هذا. صافي، دابا انا غادي نحيد هذاك التوصيل وغادي قلت لك كما قلت لكم غادي ناخذ. المهم هاد البنات العسل راه العسل الحر البنات، انا راه بالعاني خليت لكم هاد القرعه بحال هكايا باش تشوفوا. هذا البنات راه العسل راه كان بالشهد ديالو، راه كيبان لكم الشيء، راه كيبان لكم واحد شويه، فهمتي؟ راه كان بالشهد البنات. المهم انا هاد العسل راه فهمتي، يعني السيد اللي كناخذوه من عنده راه السيد معقول والله يعمرها دار وما غايبيعش لنا شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. المهم ها هو كي معلقه درتها ديال العسل. صافي، دابا انا هنايا غادي نبقى نخلط
المهم العسل يكون نوعيه جيده وصافي، فهمتي؟ ما ديروش العسل ديال السكر، الله يرحم لكم الوالدين، باش تكون الوصفه مضمونه مليون بالمئه. الله يجزيكم بخير. المهم انا راه كما قلت لك، كما دائما متعوداكم، المهم هاد الفيديوهات الاخرين كنحاول انني ندير ما هو طبيعي، ما هو طبيعي. دابا عرفتي علاش البنات؟ حيت دابا انا عندي جوج بنيات الله يصلحهم، اش غادي نقول لك، مزيودين الزياده المبكره، يعني ما عندهمش المناعه ياك. فاش يلاه تزادوا كانت عندهم فهمتي ما كانوش كياكلوا، فهمتي يعني. الى يومنا الى حد الساعه قسما بالله ما كلتهم قليله بزاف بزاف. المهم الناس اللي كيعرفوني شخصيا راه يكونوا عارفين بناتي يعني الماكله ديالهم ضعيفه بزاف، ماشي قليله ولكن ضعيفه لواحد الدرجه اللي ما كتخيلوش. سورتو هبه والو ما كتبغيش تاكل ليا. صافي يعني انا كنحاول ما امكن ان الوصفات اللي كنكون كندير في الدار ولا الطياب اللي كندير، مثلا الخبز وليت كنعجن الخبز ديال القمح 100% القمح. بحال دابا هكا كندير حسوه ديال الشعير، هي تقريبا يوميا كنديرها ليهم حسوه ديال الشعير. بحال دابا الفيديو اللي شفتو البارح ديال المسمن تا هو راه شو دخلت فيه القمح، يعني ما درتش الفينو. يعني فهمتي يعني كنحاول ما امكن ندير ما هو طبيعي، طبيعي جدا جدا. المهم البنات، هاد الوصفه هادي نرجعوا للوصفه. المهم هاد الوصفه كما قلنا الماء ديال البصله ومعلقه كبيره ديال العسل الحر البنات، نتاكد عليه البصله حمراء والعسل الحر. المهم البنات غادي تشدوا هادي، غادي تعطي المهم انا بنتي عطيتها هاد الزلافه، هاد الشيء، هاد الخليط هذا عطيته ليها كامل، شربته ليها، ما بغاتش تشربوا ليا في النوبه الاولى، بقات المهم كتبقى تدور عليا في راسها. شديتها البنات ما نكذبش عليكم، حكمتها مزيان، ما نقولش لكم حكمتها مزيان باش ما تبقاش تدورها على ها. درت ليها فوطه على صدرها وكنعطيها جغمه وكنسد ليها نيفها باش تسرد. المهم هاد الطريقه اللي ما ولادكم ما كيبغيوش يشربوا الدواء، هذه الطريقه اللي غادي دير. صافي غادي المهم غادي تسدوا لي، غادي تعطيوهم جغيمه وتسدوا لي فمهم او ميم طون تسدوا نيفهم باش يتسرطوا. المهم حيت راه كاع الحلول انا درتهم مع بنتي، فهمتي؟ بناتي انا ما كيبغيو لا ياكلوا ما كيبغيوش يشربوا الدواء. نتمنى تجربوا هذه الوصفه رائعه مليون في المئه. وشكرا على